حتى من البروفيل باينه الخدمه. في الخشب ناتورال ما بانش، في الفوركس ما بانش، اللي خدمناه في الاتش دي اف بان تكستور ناضيه. Make your mind. السلام عليكم ورحمه الله الاخوان، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. معكم مهدي من قناه بروسي اس ماروك. كيف العاده مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نقولوا وصلنا لوبسيون رقم 12 اللي كاينه في لوجيسيال ارتكام في الباركور 2 دي. غادي نلونسيو لوبسيون اللي كتسمى باركور دوسي دو تكستور. لونسيناها على بزاف ديال الخامات، لونسيناها على الفوركس كيف غتشوف اللي خدت فيشي انا بروغراميتو على الفوركس، ولكن ما طلعش. لونسيتو من بعد في الليطر، في البوا ماسيف، في العود ناتوريل، ما طلعش كاع ما كيبان. بقيت مضارب معاها حتى طلعت ليا في اللون الاخضر ديال الاتش دي اف. الاتش دي اف هو من نفس لافامي ديال الام دي اف، هو خشب اصطناعي. الاتش دي اف كيف كتشوف هنا او في اليسار ديالي في الفيديو راه غادي يبان لك، كنظن واقيلا مساله ديال الروفلي ديال الضوء، داكشي علاش بانت هنا ما بانش الروفلي ديال الضوء، في الابيض ما بانش الروفلي ديال الضوء، ولكن ملي لونسينا هنا في الاتش دي اف خضر يبان لك كيفاش خرجت لينا النتيجه في الاتش دي اف. قبل ما تبدا الفيديو ما تنساش خلي لي واحد جيم، ما فهمتيش شي حاجه خليها في كومونتير. لي جيم ديالكم كيدعموني باش كل نهار نلوح فيديو. ما نطولش عليكم بزاف الهضره ونخليكم مع الفيديو. من بعد ما كملنا السيميلاسيون ديالنا غادي نجيو نختاروا لوشي اللي غنخدموا به. غنخدموا بالويت ديال البالونس وغنخدموا في الديكوب 3 سنه وحده باش يعطينا الفينيسيون. غنخدموا بجوج ديال لي باس. الباس الاول غنهبطوا ب 10 ملم والباس الثاني غنهبطوا ب 10 اخرى. نركبوا لوشي الاول اللي غادي نخدموا به لا تكستور اللي هو الويت ديال البالونس ونلونسوا لا ماشين. هذا هو الطرف اللي غادي نخدموا عليه الفوركس ديال الفا. غادي نشوفوا العبار اللي فيه هنا تقريبا فيه 15 سنتيمتر وهنا تقريبا فيه 17 سنتيمتر. انا شنو غادي ندير؟ ما بقيتش غادي نعودكم على الزيرو هنا، غنبدا نخلط لكم في الفيديوهات. بحال دابا هنا انا فيا من ناخذ الزيرو هنا ونلونسي البياسه ديالي هنا. انا لا، انا خرجت الزيرو هنا مثلا فيها 8، ناخذ الزيرو هنا. علاش؟ باش ما نبقاش نخدم لكم بطريقه وحده. داكشي علاش كل مره شنو غادي ندير لكم باش تعرفوا انه الخدمه راه ماشي دائما كيجينا الزيرو هنا. بعض المرات كيكون عندنا البانو جيبوا لنا كليان مثلا هذا تقدر تكون فيه 8 على 8 قد ديك الساعه غناخذوه هنا حنا مضطرين، ولكن لا كان عندي الزايد اما ناخذ الزيرو هنا وفي الفيشي نعطي البياسه ديالي الزيرو ديالها هنا، اما ندخل البياسه ديالي في 15 على 15 وندخلها في الفيشي. انا هنا غادي نجي نشوف 8 فين جات. كيف كتشوف 8 غادا تجيني هنا، دونك البياسه ديالي غادي تجي شاده ليا من هنا لهنا. انا باش ما نتصيدش غادي نجي ندير هنا باش يجيني هنا ويبقى لي قد هنا قد هنا. بالنسبه للعلوم ما عنديش مشكل، حتى هو نفس الشيء. دونك غادي ناخذ الزيرو ديالي في هذا الخنت. الا خديتو في ذاك الخنت 8 ها فين جاتني و8 الاخرى ها فين جات تقريبا، يعني عندي الزايد. انفيكسي البياسه ديالي بطبيعه الحال غادي نديكاليها بواحد العبار اللي يكون غادي مقاد. مثلا هنا كتحط ليا اليني، ندور شويه الدور، نرجعو شويه هكذا. انا كنشد على هنا حيت عندو نفس العرض دابا اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا، وهكا كتكون البياسه عندي محطوطه ضربه واليني. بهذه الطريقه كنصح بها المبتدئين. علاش؟ لانه كتكون عارف البانس ديالك الفريزه ملي غدوز. بحال دابا انا طراسيت هنا 8 ها هي هنا، دونك باين البانس ما غاداش تضربوا لهنا لا هذا اللي هنا لا هذا اللي غيتحط هنا. يعني بامكانك انك تراسي الحدود ديال البياسه ديالك باش يبان لك البانس واش غادا تضرب فيه الفريزه ولا لا. غنجيبوا لا ماشين باش نركبوا لها لوتي ديالنا. كيف العاده عودتكم ما تلونسي لا ماشين حتى يطلعوا لك هنا واحد 3 ديال الدورات كيقولوا لك انك ديجا مكيليبر لا ماشين. سينو غادي تجي دير اوبيراسيون موف تو ريفرنس بوينت، غدير جميع لي زاكس او الاكسس، ولا ماشين غادي تبدا تقاد بوحدها بشويه بشويه. كنشوفها كطلع الزيت غادي يوصل للفوق، غادي يديتكتي انه وصل للاصل ديالو. كذلك هاد لاكس حتى هو جاي باش يديتكتي انه وصل. بهذه الطريقه كتكون لا ماشين ديالنا مكيليبريا وما عمرها يوقع لها شي مشكل. واخا يمشي الضوء، واخا طفى، واخا تنساها يومين 3 ايام، كترجع للاصل ديالها وكتعاود تستعقل على البياسه فين كاينه. لا ماشين حاليا ولات مكيليبريا. هي كتبان هنا واحد مقيطه كحله مقيطه كحله مقيطه كحله. هذه هي العلامه ديال ان الاكس راه مكيليبري، يكراك راه مكيليبري، زد مكيليبري. علاش كتنفعنا القضيه؟ كتنفعنا باش نهار توقع لنا شي مشكل لا ماشين نعاودو نديرو لها كيليبراج وترجع للاصل ديالها. هذا الاصل، وهذا لي زاكس فين حاطين حل البياسه. اما هذا هو الاصل ديال لا ماشين، لا هذا لا هذا. يعني نهار يكون عندك هذا فيه الزيروات وهذا فيه الزيروات راك غادي مزيان. غادي نجي لبلاصه فين حطيت الماركور اكس، غادي نحط عليها لوتي نتاكد انني قيس. هكا غناخذ اكس والايكغيك والزد في نفس الوقت. هنا كيبان ليا توشيت الفوركس، نمشي ناخذ اكس ايكغيك زد ونلونسي لا ماشين.
نوقف لا ماشين. كنظن في الفوركس ما جاش باين مزيان لانه الفوركس ابيض وما عرفتش. غادي نحاول نلونسي لكم في الخشب ونشوفوا داكشي كيفاش غادي يخرج. الغرض عندنا حنا هو نشرحوا لوبسيون. هذا هو الهدف ديالي انا. ما جاش زوينه الصراحه من ابليكينا على الفوركس، داكشي علاش غادي نضطر انني نلونسيها في العود الشين وان شاء الله تكون النتيجه مزيانه. في الفوركس كنا خدينا جينا لا ماشين وخديناها تقريبا هنا 0x0y0z. دابا غادي ناخذو هنا باش نشوفوا على الحافه كيفاش غادي يبان داكشي، حيت الا شفتو هنا في الفوركس راه ابليكات لوبسيون ولكن ما تيبانش هكا، مازال كيبان. حنا بغيناها تبان بجميع الوسائل تبان. دونك غادي ناخذ الزيرو ديالي هنا باش يبان لينا البروفيل هكا كيفاش خارج، ونطلعو عاوتاني من الجنب البروفيل هكا كيفاش خارج. ناخذ الزيرو تقريبا من هنا وهنا صافي هكا مزيان. صراحة حتى في ما بانش، ما عرفتش علاش، واش حيت اللون كيفاش كيبان. نحاولوا نشوفوا شي بانو اخر اللي يكون ملون من الداخل بشي لون مغموق ونشوف شنو غادي يوقع. غنجربوا هذه المره في الاتش دي اف حيت اللون خضر ومن الداخل ديالو خضر، وغنشوفوا كيفاش غتخرج النتيجه. البياسه ديالنا غنعطيوها الزيرو هنا حيت هذه الانطلاقه ديال 8 سنتيم وغتسالي لينا هنا، يعني غادا تخدم من هنا لهنا كحد. نلونسيو في اتش دي اف ونشوفوا كيفاش غادي تبان. اول اوبسيون غادا تعيني صراحه ما خدماتش، عاودنا في الليتر خدمتها في الفوركس ما عطاش. دابا نجربوا في الاتش دي اف حيت اللون ديالو خضر ومن الداخل خضر، كنظن الخضر غادي تبان فيه. لونسيو ونتوكلوا على الله. على مولانا. هادشي اللي بغيت نوصل ليه. دونك في الاتش دي اف بانت مزيان لانه اللون بين لينا الخدمه ديالنا. دونك حتى اللون تيلعب دور كبير في الخدمه ديال السي ان سي. شوف هنا هذا الليتر خشب، هنا ما تيبانش انه كاين هذا الرماج للعود، الالوان مخلطه. في الاتش دي اف بان مخير. هذه هي لوبسيون اللي خدمنا اليوم، تكستوري كتبان بحال 3 دي، راه ماشي 3 دي، راه غير اوتي ديال فالمونس كيهبط وكيطلع بالفورما اللي غادي تشوفوا في الاخر الفيديو ديال الفيشي. هذا مكان كنظن هكا الرؤيه واضحه. نشوفوا من البروفيل كيفاش غادا تجي، حتى من البروفيل باينه الخدمه. في الخشب ناتورال ما بانش، في الفوركس ما بانش، ولكن ملي خدمناها في الاتش دي اف بانت لينا لوبسيون ديالنا اللي بغينا نتعلموا تكستور ناضيه. بالنسبه للفيشي اخوان، انا اليوم خدمت 8 ديال لي سنتيمتر، ما غاديش نخدم بلاكه كبيره، دونك غادي ندير 80 باش نبين لكم، لانه هاد لوبسيون اللي نخدموا بها هي كري ان باركور دوسي دو تكستور ما تيبان والو في الايماج ديال 2 دي. دونك كلشي كيبان في 3 دي، داكشي علاش انا غادي ندير 8 على 8 قد باش يكون الرؤيه واضحه. داير اوبسيون 2 دي ولكن غادي يبان لينا داكشي بالسيميلاسيون. غنجي غنجرب هذه باش نفرقها على اختها. غنجي هنا غادي ندير اما غندير هنا واحد الكاري مثلا. انايا علاش درت لكم بحال هكا غير باش تجينا الشوفه في كلشي. اما مثلا انا بغيت ندير كاري مثلا فيه 5 سنتيمتر، ندير 5 ونحط القنيه اللي على اليسار في 0 هذا هو كيفاش صوبنا الفيشي. درنا غير واحد الريكتونغل، انا درت فيه 8 على 8. غنجي هنا غادي ندير اللي هي هذه باركور دوسي دو تكستور. هنا كيقول لك واش بغيتي الموديل كامل اللي هو 8 على 8 ولا بغيتي غير هذا الفيكتور اللي سيليكسيونيتي اللي هو هذا. الا قلت لي فيكتور سيليكسيوني فراه ما كاينش مشكل، غيخدم لي التكستور على هنا. الا قلت لي موديل اونتيير غيخدم لي على كلشي. انا غندير فيكتور سيليكسيوني ولكن غندير فيه 8 على 8 لانه مازال غنحتاج القطيع. باش تكون فهمتيني اخي الكريم، حيت هذا الفيكتور بامكاني نحيدو ونخدم ندير موديل اونتيير ويتخدم يعني، ولكن يفنوا الفيكتور اللي غنقطع عليه. دونك انا درت هذا الفيكتور وغنجي هنا بحال هذه غتخدم لي على كلشي، وهذه غتخدم لي على الفيكتور. اصلا بجوج بنفهم 8 على 8 هنا. حيت عندنا شي حاجه رولياف غادي نديرو البالونس، حيت البارح قلت لكم في الفيديو انه اي حاجه كتخدم على شكل 3 دي واخا لوبسيون 2 دي، اي حاجه كتخدم على شكل 3 دي كتخدم بالبالونس. اللي ما شافش الفيديو ديال البارح يرجع يشوف لي بارامتر. هنا تقريبا هما هذوك. انا غنديرو قل من 10%. هنا كيقول لك اللوجيسيال واش بغيتي فالور دو لوتي باغ ديفو، هو كيعطيك التكستور. التكستور هي بحال الشكل ديال النسيج. الا شتي شي شطر ديال الثوب وزوميتي عليه مزيان غتلقاه من الفوق بحال محفر، بحال غادي وكيتحفر.
هذه هي التكستور. هنا هو كيعطي البارامتر اللي بغا. انا نقول لكم كل حاجه شنو كتعني، ولكن اللوجيسيال هنا كيخدم لي البارامتر اللي بغا وكيخدم البارامتر اللي بغينا حنا نديرو شي حاجه. 20 ملم نديرو كالكولي مانتنون ونشوفو شنو غيعطينا. هنا هادشي اللي عطانا. شنو عطانا هنا؟ شد البالونز وهبطو ودورو بحال هكا، وعاود شد البالونز هبطو ودورو بحال هكا. هادشي كامل غنشرحو لكم فما تقلعكم حتى شي حاجه. هنا كنشوفو اللوجي ديالنا شنو غادي يدير. كيبقى يهبط. شوف لاحظ معايا اخر الكلمه هنا، كيهبط كيطلع كيهبط وكيطلع. اللوجي ديال البالونز كيهبط وكيطلع باش كيعطينا واحد التشكيله. هذه كتسمى التكستور. حنا بامكاننا نتحكموا في لي بارامتر ديالها اللي هما هادو. نعاود نحلو. هنا لاحظتوا راه ما تيبان والو في لادوت، ما كيبان والو نهائيا. داكشي علاش انا حليت لكم هاد النافذه هنا. غادي نفاني هنا، ما بغيتش نكمل باش نوريكم شي حوايج. الا لاحظنا هنا تكالينا بزاف ديال العود من هنا لهنا، كله ضاع لينا. علاش؟ حيت حنا جينا هنا وقلنا لها بروفوندور دو فينيسيون مينيموم اللي هي 6. كون درت هادي 0 او 0.1 كانت تقم قيمه غادي تكون فوق. دابا هي كلات 6 مينيموم، عاد بدات واحترمت 9، ما غرقاتش اكثر من 9. هنا كيبان مزيان. دونك هذا هو لا سيرفاس غادي بحال هكا. هادشي كامل اللي هنا تكال ليه هو هاد 6. كون جينا مثلا هنا ودرنا واحد، انا نخليها اونتيير باش مابقاش نسيليكسيوني فيكتور. شنو غادي يوقع؟ ها هو طلع. هادي تقريبا هادي حيت هي كتخدم داكشي عشوائيا، ولكن هنا كيبان ليا هادي تقريبا فين هي. كاين عاوتاني هادي ها هي هنا تقريبا راه زاغي بمليم. هادي اللي هنا كاينين هادو اللي في القمه. دونك طلعت واحد شويه. هاد 9 بزاف. حنا غنجيو غنشرحو من الاول. هنا البارامتر ديال الدروات اللي خدمناهم البارح هادو باينين. هنا الموتيف اللي هو هاد التقويسه اللي كتعطينا هي هنا. واش نشونجيوها ولا لا؟ فرضا جينا هنا مبغيناش حنا نطلع وتهبط بشكل ارك، بغينا نطلع بحال هكا مثلا نجي نسيليكسيوني هذا، غنقول لها ماشي لين دوار ولا فيكتور سيليكسيوني. شنو غادي يوقع؟ عاود سيليكسيونيت هذا ودرت. هنا كنشوفوا ان ما بقاتش محترمه داك السيركل. الا لاحظنا هنا راه ولا طالع ونازل. علاش؟ لانه حنا عاطين هنا 40 24 عريضه. فرضا نكون هاد 40 صغرنا غيبان لكم هذا طلع وهبط واحد شويه. انا نوريكم كيفاش. نعاودو نسيليكسيونيو هو ونجيو هنا البروفيل دو بروفوندور دو بروفيل على لا ماشين، ونقول لها هذا هو اللي بغينا نخدمو عليه لوبسيون ديالنا. هنا كيبان لنا مثلث طلع. دونك هادو هما المثلثات ديالنا. هاد الفورما هي هاد الفورما. هنا بامكاني في الموتيف نخلي انا لين دغوات. نعاود كليكي هنا شنو غيوقع. فوالا. فرضا حنا ما عجبناش هاد الستيل بحال هكا. هاد لي كورب تقريبا هادو اللي دايرين بحال هكا كبار. هنا هاد 20 40 بامكاننا نبدلوها. في حاله جينا هنا ودرنا جوج وهنا درنا مثلا 10، شنو غادي يوقع؟ دارت لينا اصغر بلاصه كاينه هنا غادي تكون فيها جوج. اصغر وحده بحال دابا مثلا جينا نقلبو هنا باش نمسح لكم هاد السيميلاسيون. نعاود وحده اخرى. هنا كتبان وحيده صغيره هاهي. دونك عطاتها الجوج. نعاودو نمسحو هادشي بحال هكا. مغاديش يبان مازال بحال هكا. نشوفو هكا كيبان ليا انه كاينين شي وحدين اللي عطاتهم صغيورين ها هما، عطاتهم تقريبا المينيموم ديال الجوج، وكاين شي وحدين خلاتهم في العشرة ها هما راه كيبانو كبار. دونك هي كتخدم عشوائيا. كتعطيها واحد في شكل هي كتخدم عشوائيا من 2 ل 10. كتخلط لك هذا 8 هذا 9 وغادا. هنا في بروفوندور دو بروفيل حنا اختارينا هاد الموديل عطاتو لينا هنا. في حاله جيت انا هنا وقلت لها لا ما بغيتش هاد الموديل، بغيتك تعطيني اون كور بهذا الشكل، نقول لها هو هذا. تقول لي فوقاش بغيت تخدمو. دائما خصني نسيليكسيوني فيكتور ونقول لها هذا. ها هي عطاتني هنا خلطت لي 2 مع 10. هنا كاين شي حاجه صغيره بحال هذه، وهنا كاين شي حاجه كبيره. دونك هي خربقات داكشي على حسب داكشي اللي عطيناها. جات لهنا دارت 0.1. فرضا نكون جينا هذا ودرنا ليه سيميلاسيون، غادي يبان لنا انها ما دخلاتش في العود بزاف. فوالا هنا كيبان لي انها ما داخلاش في العود بزاف. شوف
هذه القمه، ولات نحبس ما نخليش كلشي. هذه القمه وشوف هذه فين جات، شوف هذه فين جات، يعني قريبه للقمه 0.1. فوالا غادي ندوزو لهنا. هنا كتقول لك السيدي واش لين دغوات فيكتور كوندكتور. الفيكتور كوندكتور هو الفيكتور اللي غادي يسوقها. دابا هي كيفاش خدامه من هنا لهنا، كتمشي وكتجي كتمشي وكتجي. الا درنا لها شي فيكتور غادي تمشي عليه. مثلا الا درت لها انا هكا غادي تمشي ليا هكا وترجع ليا هكا وتمشي عشان هكذا وترجع هكذا. انا نخليها دغوات باش كتمشي خط وكتجي خط كيف كتشوفوا في هذا الزرق اللي هنا. ها هو الزرق كيمشي كيخدم وكيبقى يرجع كيمشي ضربه. غنجيو حنا هنا نقول لها 0.8 هي اقل حاجه، وهنا غنقدر نقول لها انا واحد. اللي قلت لها واحد غادي يتقاربوا هادو وبعضياتهم. هنا هاد الحجم صغير داكشي غتبقى لنا هنا الفراغات. شي هاد الفراغ باش نعمروه نجيو مثلا نطلع هنا 15 غير 15. غيبان لكم الفرق. شي كبر واحد شويه هاد الفيكتور. الا درت هنا 20 لاحظوا هاد الاحمر غادي يزيد يقرب باش يعمر هاد القنت. ها هو زاد قرب. حنا غنجيو هنا مثلا غنديرو 10. فوالا نجيو هنا نمسحو السيمولاسيون. هاد لوبسيون كتخدم كتعطيك عشوائيه تكستور عشوائيه. انت بلا ما تضطر دير هاد لي بارامتر بلا ما تضطر ديرهم. بغا انا بغيت نشرح لوبسيون كل حاجه شنو فيها. اما هي نورمالمون كنخدم انا عشوائيا. شي كليان كيتشرى شي موديل كيقول لك صوب لي شي حاجه اللي تكون مخربقه. كاين دي زارشيتكت كيقول لك صوب لي شي حاجه تكون غير منطقيه. دير حتى هاد لوبسيون تي كتمشي معاك في هاد السيره ديال الخدمه. كتقول عطيني شي حاجه مخربقه هالوتي كتقول لها هي فالور دو لوتي باغ ديفو. كتعطيك العبارات اللي بغات. بحال دابا انا نكليكي على هادشي غيبقى ها هي بدلت داكشي اللي بغات. نعاود ندير كالكولي نمسح هاد السيمولاسيون ندير وحده اخرى. يعني بلا ما نضطروا هادشي تشونجيو من غير الا بغيتي تكون عندك الغرق كثر دير هنا. بغيتيها تكون طالعه بحال دابا انا هنا ما غاديش نكمل هكا. غادي ندير هنايا مثلا واحد باش لا 0.1 باش العود كله يتخدم ليا مزيان. وهنا غنخليها 9 وهنا غنخلي كلشي. هذا ليسباسمون ما بين الخط والخط. هذا ليسباسمون اقل حاجه. هذا اكثر حاجه. هذا لانكريمون ديبلاسمون في حاله تكون هادي مثلا هاي درت لها 20 شوش غادي يوقع. شي الخط فين ولا والخط فين ولا بعدو بزاف معايا هنا. يبقاو عندي الفراغات في هاد النيفو. شوف دونك خاص الخط اللي تضرب هنا يكون تضرب هنا، وهذا اللي تضرب هنا يكون تضرب هنا باش يبقاش يبان ليا الفراغات اللي هنا. دونك هنا درت لها مثلا غير 1 ملم غتجي عاوتاني حلا من هادشي. شوف حيت كثيره غادي يجي يبان داكشي موج ديال بصح. نتمنى الشرح يكون مفهوم. اللي مفهم شي حاجه يخلي لي في الكومونتير. بالنسبه لهاد لوبسيون باركور دوشي دو تكستور هذه هي الدور ديالها. كتعطيك واحد لا تكستور خفيفه ظريفه ابليكي على اي حاجه. كتعطيك واحد ستيل زوين وصافي. ولكن ما تعتمدش عليها في الخدمه. علاش؟ لانه ملي بغيت مثلا يقول كليون زيدني هنا بغيتك مثلا داك الطرف اللي صوتي تصوبي طرف اخر كونتينيو هنا ما عمرو غيجيك حيت هي عطاتك هادشي عشوائيا. باش تعاود تجيبو هنا خاصك ترسمو 3 دي باش هادشي اللي درتي هنا تشدو هو تجرو ديرو هنا. باش من تشد هاد البان وتحط حدا خوه من هنا تجيك هاد الكماله هي هاد الكماله باش كيبان بانو راه كونتينيو. نحبسو حتى هنا نشوفو. انا كيبان ليا هاد الخدمه مزيانه وتقريبا هادي هي الخدمه اللي درت. فوالا كملات ليا السيمولاسيون ديالي. هادي البياسه اللي لونسيت انا اليوم بهذا الشكل تماما. صراحه خدمه زوينه جات زوينه صراحه. واخا فيها 8 سنتيمتر ولكن جات زوينه. هذا ما كان بالنسبه للديكوب. راه باين غنسيليكسيونيو الفيكتور بروفيل دو دي من الاكستيريور نفس الشيء ديال البارح 3 ملم. هنا درنا 10 هنا ماشي مشكل حيت ماشي غرافور 3 دي. هنا درنا 10 30 30 هنا درنا غير 18000 30 30 فوركس اصلا طاب ديرنا حتى 40 ماشي مشكل حيت دو باس. اون افون اون بوزيسيون كيف قلت لكم بحال فوركس رطب ما لقاش معاه مشكل. رجع في البارح على بالك ان الفينيسيون بحال اليمين بحال اليسار كتطلع مفينيه. اوبتيميزي عندي بياسه وحده هنا 15 مزيانه ماشي مشكل. ديال 20 كالكولي صافي. لونسيت هذا سميتو تكستور. كي قلت لكم دائما سميو بالاسماء ديالها. وهذا لونسيتو ديكوب تكستور.
هادشي اللي كاين. اللي ما فهمش شي حاجه نتمنى يخلي لي في الكومونتير باش نجاوبوا عليها ان شاء الله في شي فيديو جاي. هذا ما كان، وصلنا للنهايه ديال الفيديو. تعلمنا اليوم اوبسيون جديده اللي هي رقم 12 في الباركور 2 دي في اللوجيسيال ارتكام. تعلمنا كيفاش نتعاملوا مع لوبسيون تيكستور، الخانات كاملين اللي كاينين، عرفنا كل وحده اش كتصلاح. وصلنا للنهايه ديال الفيديو. عجبك الفيديو خلي لي واحد الجيم هكا، كتشجعني كل نهار نحط فيديو، واخا انايا نقول لا الناس كيتسناو فيديو. هذا النتيجه ديال اليوم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. تحياتي لكم، معكم مهدي، تهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمه الله.